اقول لك تدري محيرتني شغله. شنو هي؟ ومصفنتني. بس غير يقول شنو؟ او روح بته. ايه؟ اقول ليش مرات انت من تعض لسانك بالغلط يوجعك، او من تعضه هيك ما يوجعك؟ اي والله صدق. عود شلون جت ببالك هاي؟ شلون فكرت بيها؟ انا ما اجيب لك شغلات من عندي ترى. إيه؟ كلها قرايه قاري. ادري بيك. هو عندي ذني من ذني غير. مثلا؟ يعني مرات من تنشي وليش تسوي هيك؟ مو بالله؟ ليش؟ ومن تلقى اللمندوزي ليش تسوي؟ ليش؟ إيه ليش؟ ما هو شغلات هسه عوف ذني بحكي، يعني بعدين احكي لك عنها. زين. نرجع لهاي مال اللسان والوحدة. يلا. انا اسالك سؤال. زين. انت ايش وقت تعض لسانك يعني؟ شو وقت؟ اعض لساني؟ اي اريدك تفكر بها، مو راسا ترقمك على عينك. تعطيني مجال بس خل افكر هسه. يلا. لازم تطبق علي دوقه. حتى الطوس تعجل من وراك. اعض لساني من اتحلف بواحد. يا خوب هذا اللي متحلف بيه عض، ليش تعض لسانه؟ يا هم صحيح. مو بالله ايش بك يا غبر؟ والله هم صحيح. عض لسانك وانت متأذي وانت متحلف بيه. ها اوقف. اللخ اللخ. اللخ. اعض لساني من اريد افتح في حاجة. يعني قوطيه مثلا. قوطية، مال لحم. اي. يا خوب انت تفتحها بلسانك لو بيدك؟ بعد ايش عض لسانك هذا غبر؟ اقول لك تدري محير.